صباح الخير البنات. في سخفه بوسكي طالعه كنجري في الدروج اي ساكنه في 5 ايطاج وما عندناش لاسانسور دونك فوالا. اليوم فلوق جديد كيما تكونوا راحتوا جايه معنا برا صافي شحال اكثر من سيمانه دابا حتى الكونفينمون دونك بدنا الحق نخرجوا. باقا كندير التيلي طرافاي باقي ما رجعناش للخدمه. enfin l'entreprise ديالنا l'entreprise فين خدامه لا بليبار دي جون باقيين دايرين تيلي طرافاي دونك هادشي علاش. اي خرجت قديت شي حاجه العشيه شريت الخبز عليكم فيت في بحال ما درت لكم شي اول كورس. خديت الزبده المهم خديت دي تروك اللي احتاجهم اليوم باسكو فريمون باقي عندي بزاف ديال لي كورس سورتو تو سكي باتري داكشي. الصراحه ما شريتش قبل من الكونفينمون بزاف مي جون كونسومون باقي عندي بزاف ديال لي تروك في البلاكار دونك كنساين نساليهم. خديت القزبر خديت بطاطا اي خديت جوج ديال لي سيترون اي خديت هاد دانون اللي ما كناخدوش ديما صراحه كناخدو مره باسكو je sais que عامره بلي كوشونري مي في رمضان جوني كونسومي با مال ديال هاد لي ديسير بحال هكا. كنوض السحور كناخد غير واحد مع شويه ديال التميرات وصافي. المهم انا مازال ما درت لا مي سوان لا والو غنمشي ندير مي سوان وخاصني نمشي نجمع الكوزينه ديالي. غادي نوريكم بشيشات بداو تيكبروا. المشا بدات لهم البلاصه جوج المرات فور كيسحابني حيت خافت عليهم زعما مني وداكشي مي فاش قلبت لقيت انه سي نورمال. المشا فاش كتولد كتبدل لولادها البلاصه بليزيور فوا دوران ديك الفتره اللي كتكون كتربيهم فيها. دونك غنمشي نوريكم بشيشات ومن بعد نمشي ندير ما روتين سوان غنبدل حوايجي اي غنمشي للكوزينه. عندي ماعن خفافين ديال البارح شي طبسيل وشي زلايف اي من بعد علاش قلت لكم خاصني نجمع الكوزينه باسكو عندي دي بلاكار اللي بغيت نعاود نستفهم وداكشي دونك هادشي علاش. اي فوالا بون غنمشي ندير هادشي. شوفوا شكون اي سون ترو مينيون. ان فيت دخلت ليا البلاكار ديالي لتحت باسكو عندي هنايا فين كنعلق حوايجي وهنايا كندير غير الحوايج مطويين وفي التحت كاع ما دايره والو. وشتا دخلت عاودت حيتهم بالزربه وفرشت ليها هاد اللعيبه هادي اي خليتهم هنايا. شوفوا شحال زوينين. اتوندي نوريكم شوفوا شحال زوينين عينيهم زرق. دابا ما قريت ان من بعد كيتبدل لهم اللون جو سي با واش غيتبدل لهم اللون مي زوينين بزاف سورتو هاد لو غري هاد لو غري الى فيه بزاف ديال الزغب ديالو طويل ان فيت. شحال مينيون. جيت الحمام غندير ما روتين سوان فيت في وتفكرت انني ندير لكم حتى لكم واحد لا روتين سوان ولكن درت لكم لا روتين ديال الليل دونك قلت علاش لا نوريكم شنو كنستعمل الصباح بور كومبليتي ديك لا روتين. اي فوالا دونك اول حاجه غنفزق وجهي اي غادي نستعمل هاد لا موس نيتوايونت باسكو هذاك الاخر سالي ليا وخديت هذه من الكازينو نديرها بحال هكا ريحتها زوينه. و كندوزها على وليا عندي فريمون تري دوس. جو بريفير توجور هادوك ديال غارني باسكو كتحس بهم كينظفوا لكم الاعماق ولكن هادي تري دوس. هادي جو ديري مزيانه بالنسبه للصباح فاش كتكونوا ما دايرين لا مكياج لا والو ديماكيين دايرين لا روتين ديالكم في الليل وهذه كتجيو كتغسلوا بها
هي ديك الغبره اللي تقدر تكون جات لابو ديالكم في الليل، لي بتيت بوسيير ولي فهمتي لي غيست لا كنتو ماكيتو ما تحيدوش من مور دي ماكياج ديال لافي. دونك فوالا ديما انا عندي لي زونتين طالعين في كاع لي فيديو كنبان مشاكه. اي بي انا كيوجهني ديما نشوف هنا كيبان لكم احمر باسكو كيف قطحيت واحد البونوار وخليت لي تراس. جو فو كونساي با انكم ديروا بحالي مي فوالا. اي بي كنستعمل هاد لا كريم هيدراتونط ديال بيوديرما سوان انتي روجور هيدراتي ابيز. هادي كتعجبني للصباح باسكو خفيفه، ليدراتاسيون ديالها عاليه ماشي شي ليدراتاسيون، دونك كتعجبني بور الصباح. اي سي اون بون كريم قبل من المكياج صراحه. وصافي هادي لا روتين ديالي. كندير شويه البوم ليفو بقيت كنتفكر صراحه مي غالبا كنسى حتى كنحس فريمون باش نايفي غادي كيضروني هنا عاد كنمشي نقلب عليه. اي فوالا شويه ديال البوم ليفو ديال نيكس. اي سي تو. عندي واحد القشله لي باسو صافي خصني نغسلهم مي حتى نغسل بعدا الماء في الكوزينه وديك الساعه نشوف. فوالا لي في خاصني جيت للكوزينه خاصني نجمع هاد الماعن هادو مغسولين غسلتهم البارح خليتهم كيقطروا غادي نجمعهم. عندي البوطه خاصني نحكها شي شويه بدات توسخ. عندي شويه الماعن كما قلت لكم شويه تو اي ريلاتيف. اي فوالا من بعد البلاكار اللي قلت لكم باغا نجمعوه هو هذا البلاكار هذا اللي فيه لي زيبيس. انا عندي بزاف دي زيبيس كنستعمل لي زيبيس بزاف. لا كنتو كتفرجوا في الوصفات ديالي vous savez كي كنستعمل بزاف دي زيبيس. جادور سا اي جو تروف با سا براتيك انني درتهم هنا في الاول قلت نديرهم هنا باسكو سي جوست فوق البوطه دونك يجيني براتيك مي كيما كتشوفوا فيو عندي بزاف دي زيبيس باردون اي كيما كتشوفوا فيو عندي بزاف دي زيبيس بزاف كاينين لو دونك بارفوا كنقلب على شي حاجه جي غالير باش نلقاها. اي جو مي سوي دي غنديرهم هنا في هذا المجر اللي فيه لو بازار خاصني نخويه فيه تو نيمبورط كوا فيه تو سكي دوا لي فيلم اليمونتير فيه ميكات ديال الزبل وداكشي. دونك قلت نخوي هذا فيك هادو سي دي شوز اللي ما كنستعملش بزاف ونحطهم تما. اي بي داك الشيء اللي عندي هنايا نعاود نستفو هنايا سي بلو براتيك باسكو غادي نقرا سميت لي بيس غادي نهزو. وخاصني نصايب حتى هاد البلاكار اللي مبقيت كنلقى فيه حتى شي حاجه كما كتشوفوا كلشي محلول. ما كان عندي فيه واحد لوطر كنت دايره بلاصه ديال لي بات و لو ري بلاصه المهم بلاصه الباتيسري المهم مي تخربق ليا وخصني نعاود نجمعو. دونك فوالا كوا. الناس غسلت الماعن قبل ما غادي نصايب قبل ما نجمع لي بلاكار ديالي غادي نصايب نابيسي الكفته باش يدخلوا فيها القوام بين المغرب والمغرب.
هذه تكون 3.5 3.5 تقريبا. غندير فيها لي زيبيس اي بي غادي نخليها يدخلوا فيها مزيان، اي عاد غادي نرجع نطيبها فاش يقرب الوقت باسكو كطيب دغيا. اي بي قلت لكم بقى ليا ان بو دو ري من البارح، درت ان ري ان بو ايبيسي. غادي نحطو مع هاد الكفته. الو اول حاجه غنديرها هي ناخذ بصله صغيره اللي غادي نطحنها مزيان في الطحانه ومع شويه القزبر ومدنوس. طحنت هنا القزبر ومدنوس مع واحد البصله صغيره على حساب الكفته اللي عندي. ديروا على حساب الكفته اللي عندكم. غادي نزيدها على ديك الكفته. وجدت هنا كاع لي زيبيس اللي غنحتاج باش مابقاش نقلب عليهم باسكو اشاك فوا كنبغي نجبد شي حاجه كنبقى نقلب عليها بزاف. دونك اول حاجه الملحه، شويه د الكمون، ما نكثرش، ما غاديش نكثر باسكو عندي غير شويه على هاد الكفته، غير داكشي اللي غيكفيني. غندير شويه ديال الثومه اللي مطحونه اللي كتكون هكا اون بودر، مي تقدروا ديروا الثومه العاديه. نزيد شويه ديال البصله اللي حتى هي يابسه، انا كتعجبني مي تقدروا ما ديروهاش، سي فاكولتاتيف. ليبيس اللي مهم كنديرها ديما في الكفته هي القزبر مطحون حبوب، باسكو كيعطي واحد النكهه زوينه لي فياند روج. شويه سكينجبير، فريمون سكينجبير غناخذ منو غير شويه، البزار حتى هو شويه، غناخذ الحار حتى هو غندير منو غير شويه، وليت كنحاول نقص من الحار سي دغني طون. اي التحمير، غادي نزيد واحد معلقه صغيره ديال الموطاد، اي واحد المعلقه كبيره ديال زيت البلديه ديال زيت الزيتون. من بعد غادي نخلط كاع لي زانغريديون ونخلي لي قامه تدخل ليا مزيان في الكفته ديالي قبل ما نطيبها. فوالا سيتي تو بور الكفته. انا ديما كندير لي زيبيس الكفته راسي باسكو هنا في فرنسا بصراحه ما عمرني ما شريت شي كفته بنينه، دونك كنقول له ما يدير لي فيها والو، حتى كنجي للدار وكندير فيها لي زيبيس ديالي انا كتجي حسن صراحه. واخا ماشي بحال الكفته د المغرب، جو سي با سي كو لو سكري ديال ديك الكفته اللي في المغرب، ولكن ما كاينش بحالها صراحه. الكفته ديال الكسار في المغرب ما كاينش بحالها. البنات اللي ساكنين في فرنسا غيعرفوا علاش كنهضر. صراحه عمرني ما ذقت شي كفته كيما امبرسيوني. جربت في بوردو، في طولوز، في بو، حتى هي هنا في لا ريجيون فين ساكنه، مي والو صراحه. دونك فوالا غادي نخلي الكفته ديالي تترقد وغادي نمشي نقاد داكشي اللي بغيت نقاد في الكوزين. عاود ستفت البلاكار هنا، دونك جبت كاع داك لو بازار اللي كان، غادي نعاود نستفو البلاكار الاخر. اي بي هنا عاود اورغانيزيت، درت سوبالان باسكو حتى طاح ليا شي ايبيس ولا شي حاجه ما يطبعش ليا البلاكار ديالي. اي بي انا ستفتهم بار كاتيجوري vu que كنستعمل بزاف هاد لا مارك، دونك جو سي à peu près me repérer facilement. je sais que les verts c'est des herbes غالبا كيكونوا des herbes.
وهنا سي تو لي زيبيس شو لي بزار. جي دي زيبيس اللي صراحه انا عمرتهم، بحال هاد غرام مسالا كنت صايبتو، سي دي زيبيس انديان، مي جو بريفير لي بريباري موا ميم حسن ما نشريهم واجي من الكوميرس. اي فوالا بون، هادشي اللي ستو سولور. درت الباقي لي غروبو ورقه سيدنا موسى. هنا عندي الزعفران ما كنستعملوش صراحه بزاف، كنستعمل كركما غير فاش ما كتبقاش هي كنستعملو. اي فوالا هنا درت لي تروك اوتيليتير اللي كنحتاجهم، و زدت الزيت. هاد القاعده زيت ما كانوش كيطلعوا لي، ما كانوش كيتحشاو ليا تما، مي هنا بيرفكت. دونك جو سي با شنو مازال غنزيد هنا، مي جو تروف سا تري براتيك. البنات درت بصله دوابر هنا، مازال ما درت ليها والو، مقلله ليها بزاف. و غادي نجي غندير واحد شويه ديال زيت العود فريمون قطيره. غنزيد الملحه غير شويه حيتاش الكفته فيها الملحه باش ما تجينيش باسله البصله. شويه د البزار وشويه ديال الزعتر، ونخلي البصله ديالي تنزل واحد شي شويه، ونمشي نكور الكفته ديالي. هاي البصله ديالي بدات كتنزل، مازال نخليها تشحر مزيان. وهنا الكفته درتها صبيعات ما درتهاش كواور. بون غنساين البصله تشحر ونرجع معكم نقول لكم كي غندير الكفته. البصله ديالي هي تشحرات كما كتشوفوا، حيدتها وفي نفس المقله ما غسلتهاش، خليت فيها داك شويه ديال الزيت وزدت فيها واحد شويه د الماء كما كتشوفوا باش غادي نطيب الكفته. كندير لها هاد الطريقه باش كتجي رطبه وما كتجيش ما كنديرش فيها الزيت، كندير فيها الزيت فريمون حتى الاخر، وكندير غير خويط ديال زيت بلديه. فاش كتوضح ليا الكفته كنزيد عليها ديك البصله وغادي نزيد عليها قطره الزيت وصافي غادي نشطها. بنات صباح الخير. البارح مور الفطور تفرجت شويه نعس، ودابا كنت كندير مونتاج الفلوق وقلت غادي نصور لكم لافان. نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم. جو بونس هذا اخر فلوق ديال رمضان، غنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي.